السعديه مسكينه اخويا الحبيب، راه هي هما كيجبدوها اخويا، هي اللي بقات 12 ديال الاشخاص جبدناهم اخويا وهما حنا جبنا خمسه، الوقاية المدنية جبدت هما. 12 ومازال ام السعديه. هما اخويا. هاد السكنة هادي راه كانت خاويه، هاد السكنة هادي راه كانوا طالقينها الريب، شي مساكن اللي عنده الفلوس راه خرج كرا، واللي ما عندوش بقى ساكن هنا طاحت عليه، وهما تفناو. ماشي الدار الاولى. علاش ما عطيتهمش رزقهم باش هما شوف علمتوهم وعطيهم رزقهم؟ علاش مخلينهم مساكنين في هاد الدار؟ واش باغي تقصوا منا؟ وحنا كنموتوا عرق بعرق، شكوى الله، وحنا كنموتوا غير مع راسنا. انتوما ما تعطي لا حاله لا والو، والسيدة عندها 6 الاولاد وانت عطيها 6 المليون، واش غتمشي؟ 6 المليون اخويا العزيز ما تبنيلكش شطر في العربية بالمقدار، 6 المليون. راه خويا نقول لك واحد اللعيبه، شحال من واحد اخويا كنعرفو انايا، شحال من واحد اخويا كنعرفو انايا كان ساكن في حي الحسن ودفع دارو للريب، ودابا مسكين راه في ديور الكرا، وبقى تيقول يا ريسك، وكنبقى تيف هذيك اللعيبة هذيك مسوره اخويا الحبيب. لا اله الا الله. راه خويا الحبيب خصهم يرضوا. خويا حنا ساكنين هنايا. وبنادم عنده براكه كيعطيوه ارض اخويا، وحنايا عندنا الديور والجليج والكابس والطلاق، كيقول لك 6 المليون ديال 6 المليون، عار الله اخو.